السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خليناها في الكالكول تاع الكار ديال تي بلس ايدونتيتي على بيسونس دو. بون نمشيو نكالكولوه حتى هو بنفس بلا ميثود كلاسيك. ا بلس لا ماتريس ايدونتيتي ديمونسيون شاك على بيسونس دو تعطينا هادي كالكول بسيط. بون ا بلس سي على بيسونس دو اكس ياك هادي باش نخرجو لي سيستيم. هاد لا ماتريس فوا لا كولون du vecteur x. Bon, on a un système. x moins z moins 2t etc. alors un système هذا بغيت ندير واحد الاشاره اللي هو انه السيستم هذا شويه قاصح في الكالكول، يعني كيخص بنادم يدير لا ميثود دو غوس باش يعطيه الكالكول شويه كوريكت، لان شويه طويل في الحساب. بون اول حاجه غادي نديرو لا ميثود دو غوس. غادي نطلعو كنحاولوا نستفوا لداك لي زيكواسيون اللي خرجوا لنا سويفون لي فاريابل اللي كاينين، يعني الاولى غادي تكون فيها اكس، الثانيه غادي تكون فيها الاكس والاي، الثالثه هي اكس والرابعه اي. فهمت بحال اللي غاديه ديكروسونط، ديما الاولى كتكون عامره بزاف، الثانيه شويه هما غاديين كينقصوا، ولكن الاولى ديما كيكونوا فيها تقريبا كاع لي فيكتور. فهمت بحال كتكون غادي كتحاول تريونغولاريزي هادشي اللي عندك هنا. بون دابا دا غير التستيفه الاولى، هادي اول تستيفه درناها هي هادي. بون من هنايا لهنا شنو درنا؟ من هنايا لهنايا شنو درت؟ شديت هاد لي دو زيكواسيون، قلت انا هادي غادي نحطها هنا وهادي غادي نولي نحطها هنا. علاش؟ لان اون فوا غادي نميتيبلي هادي في جوج ونقصها من هادي، غادي نطير هاد دو زيكس. بون غادي ندير واحد التستيفه شنو غادي نحط هاد ليكواسيون الاولى نخليها كيما راها، وهاد جوج هادو غادي نبدل لهم البلايص، يعني هادي غادي نحطها هنا وهادي غادي نحطها هنايا، والتبقي خليتو كيما راه. هادي راه بقات هنايا وهادي بقات هنايا. دابا غادي ندير لوبيراسيون ديالي. لوبيراسيون الاولى شنو غادي ندير؟ وانا غادي نشد هادي غادي نضربها في موان دو نزيدها على هادي، ماشي هادي بالضبط، هادي هذا لو ريزولطا. الوغ هادي نضرب غادي نشد هادي نضربها في موان دو نزيدها على هادي، ياك شنو غادي تعطيني؟ هادي بعدا هادي نضربها في موان دو تعطي هادي غادي نخليها كيما راها، ولكن هادي غادي نشونجيها، يعني هادي موان دو في هادي. شنو غادي تولي؟ تبقى لي ليكواسيون الاولى كيما راها، الثانيه كيما راها، الثالثه تولي لك هي ايكغيك بلس دو زد. هادي راها بلس هادي راك ما كتبينش داكشي مزيان. بون ايكغيك بلس دو زد بلس 3 تي تيغال ا زيرو و الاو تيغال ا زيرو. مزيان. الوغ من هنايا لهنايا شنو درنا؟ من هنايا لهنايا فهمت لا ميثود دو غوش. شنو هي لا ميثود دو غوش؟ انا كنحاول تريونغولاريزي. تشوف اكس ايكغيك او، يعني غادي نحاول نطير عاوتاني هاد الاكس هادي. فهمت هاد الاكس هادي عندنا هنايا اكس ايكغيك او. الوغ هاد الاكس هادي غادي نحاول. بون شنو درت انا من هنا لهنايا؟ باسكو يا الله يا الله يا الله، واش درت؟ وي من هنا لهنايا. بون كيما قلنا في الدوكوس كنحاول انني نقص، بقى غادي اكس ايكغيك زاد وحنا نهبطوا. ولكن من هنا لهنا شنو درت؟ زدت هادي زدت على هادي، هاد ليكواسيون زدت على هادي خليتها انشونجابل، بقات لي هي هاديك، هادي بقات هاديك، هادي بقات هادي، ولكن هادي درتها هي زائد هادي. شنو عطاتني؟ 2 اكس بلس ايكغيك موان تي تيغال زيرو. بون سيستيم ولا لي بحال هكا، ومازال نزيد نديفلوبي شي شويه. غادي نمشيو لاباج 13. لاباج 13 بون لاباج 13 شنو عطاتني؟ لاباج 13 عطاتني الفوق ايكغيك بلس دو زد. عاوتاني وليت طيرت داك الاكس اللي كان هنا الفوق، داك الاكس اللي كان هنا طيرتو، ولات ايكغيك بلس دو زد بلس 3 تي. الاخرين بقاو كيما راهم. هادي غادي نطلعها الفوق وهادي غادي نهبطها لتحت، لحقاش الاكس ديما ملي كتكون عندك الاكس ديما كيخص تكون لك ليكواسيون الفوق. بون ليكواسيون اللي حطيتها الفوق، هاد ايكغيك هادي هبطت لتحت. هاد ليكواسيون انا غير شونجي من هنا لهنا، شونجيت غير لي بلاص. وليت عاوتاني شنو درت؟ بيسكو انا عندي ايكغيك وهادي ايكغيك، فهمت؟ خرجت لي ماشي شنو درت، ملي طيرت انا ديك الاكس اللي كانت عندي هنايا الفوق، عطاتني واحد ليكواسيون. عطاتني هاد ليكواسيون هادي كتساوي هادي، يعني ملي شفتهم جات وحده، جات هادي
كتساوي هادي ياك بحال بحال جاو بحال بحال. بون هادي انولي وحده puisque غادي انولي وحده تعطيني سيستيم دو 3 ايكواسيون تعطيني الاولى x moins z moins 2t وحده y plus 2z plus 3t u est égal à 0. الوغ هنايا غادي نشوف هاد القضيه هنايا هادي ما كتعتبرش ايكواسيون. بون u est égal à 0 سي اون سوليسيون ديجا u est égal à 0 ما نهضرش عليها. دونك هنايا غادي يبقاو ليا جوج ديال لي زيكواسيون. هنا عندي شحال ديال لي زانكوني 1 2 3 4 عندي الاكس و زد و تي و الاي هادو 4 ديال لي زانكوني. بيسكو انا عندي 4 ديال لي زانكوني و جوج ديال لي زيكواسيون يعني غادي نخرج غير جوج ديال الحلول. يعني جوج ديال لي زانكوني خصني نكتبهم دلالات جوج اخرين. جوج ديال لي زانكوني خصني نكتبهم دلالات جوج اخرين. يعني انا شنو اختاريت انني نكتب زد بدلاله الاكس و تي و الاي بدلاله تي و زد. يعني جوج ديال لي زانكوني زد والاي غادي نكتبهم دلالات جوج ديال لي زانكوني وحده اخرى لان عندي غير جوج ديال لي زيكواسيون ما عنديش 4 باش نخرج بالضبط الحل شنو هو. بون غادي نكتب زد بدلاله الاكس و تي والاي بدلاله الاي هنا عندي هي 2 زد بلس 3 تي هي موان 3 تي موان 2 زد و زد ديجا عندي مكتوب الاكس و تي باش نوحد لي سوليوشن بدلاله لي زوتر انكونو غتعطيني هي تي موان 2 اكس و الاو ديجا سي 0. الوغ هنايا الا لاحظتوا شويه كان فاش كنت خدام في هذا السيستيم هذا بحال بقيت كندير دي زوبيراسيون يعني بحال طولت بحال جو سي با كوا كل واحد وكيفاش كيخدم كل واحد كيفاش كيخرج لي زيكواسيون ديالو. غير هو كاينه حاجه وحده اللي كتشترك بيناتنا كاملين شنو هي لا ميثود دو غوس. يعني انه كنحط لي زيكواسيون ديالي وكنحاول نتريونغولاريزيهم. يعني الاولى يكون فيها الاكس والاي والزد الثانيه يكون فيها الاي والثالثه الزد والثالثه والرابعه تي والخامسه الاو. فهمت كون صا هادي باش تخرج في التاليف لي سوليوشن يعني تمينيميزي لي زيرور ديالك. وهذه هي لا بون ميثود باش تخرج هاد السيستيم هذا. الوغ غادي نمشي للفيكتور ديالي اكس هو الاكس والاي وزد والتي والاو. وغادي نعوض الاكس راه بقات اكس الاي هي كتبناها بدلاله تي والاكس هي تي موان 2 اكس وزد كذلك تي. الوغ شنو غادي تعطينا لي زيكس غادي ندير لي زيكس بوحدهم نكتبهم في الاخر بلس 0 تي موان 2 تي تي 0. هادي وهادي الا جمعنا ما تعطينا غير هادي. بون غادي نخرج من هنا الاكس ونخرج من هنا تي وغادي يعطيوني لي فيكتور اللي كي جينيريو ليا الكير دو تي بلس ليدونتيتي لا بيسونس 2 هي الفيكتور نتاع هاد الفيكتور هذا وهاد الفيكتور هذا. بون الوغ الديمونسيون ديال هاد الكير هذا شنو هي خرجت لي ديمونسيون 2. الوغ لا سون ديال تي بلس ليدونتيتي هي انفيريور ايكال 2. حنا قلنا قبيله ترى هذا هو ليسباس اللي حنا خدامين فيه. يعني لا سون تكون اصغر من او تساوي 2 اي ديمونسيون ديال كير كيساوي 2 ديمونسيون ديال تي بلس ليدونتيتي على بيسونس 1 كيساوي ا. يعني هذا ستريكتومون انكلو هذا ما كايناش ايغاليتي ما بين هذا بيسكو هذا هو لي ديمونسيون كنخدم فيه. يعني شحال ما طلعتي هنايا لا بويسونس يعني 3 4 5 6 كيولي كلهم دو ديمونسيون 2. داكور. الوغ لا سون ديالنا شنو هي 2. الوغ لا جوردانيزاسيون منين هادي تبدي دابا. لا جوردانيزاسيون منين هادي تبدي من هنا. يعني شنو ندير على ما غادي نجوردانيزيو الكير ديال تي بلس ليدونتيتي على بويسونس دو لا سونت هي 2. من هنا غادي نبداو نيفيكتويو ياك من هنا نبداو نيفيكتويو لي زوبيراسيون ديال لا جوردانيزاسيون. دابا avant tout il faut préciser le nombre des espaces cycliques. يعني شحال espace cyclique انا عندي في l'espace vectoriel. بون باش نكملوا بعدا هاد الاخر غادي نقطع لا فيديو سي ديجا 8 دقائق 9 دقائق.